اليوم قلت اسوي سبيناغ، عندي كيس سبيناغ مجمدته وعندي الآلة مالته، قلت خلي اسوي سبيناغ. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السبيناغ اللي بعض الناس او بعض المناطق ببلدنا يصحوا له الشبزي. هذا السبيناغ، هاي اللوبيا الحمراء، وهذا اللحم. الريحة تجنن. بعض المناطق الجنوبية يطبخوه على السمك، اكو نوع من السمك يطبخوه، بس احنا اهل المدينة لا، ما نحبه، نحب السبيناغ باللحم بس. يجنن يجنن الطعم فد شي. اكمل واخلص اطبخ التمن واروح اودي صينية لجواريني.